سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير. البنات جيتكم بالقضيان ديال شهر juillet août بالاسعار كما طلبتوه مني. على بالي بزاف منكم يحبوا هاد les vidéos وبزاف اللي طلبوا مني نحط لهم يعني هاد الفيديو ديال القضيان ديال شهر juillet. صراحة ما كنتش راح ننزلو مع الصيف، راكم تعرفوا، donc ما كنتش راح ننزلو، mais طلب ديالكم قلت ننزلكم وبالاسعار. هنايا البنات الروز ب30,000 كيلو، paquet نتاع الملح ب3500. هاد القضيان كامل راه من ال supérette البنات، supérette في بودواو. مهم les pâtes هذوك ولا paquet هذاك نتاع المقارون ب9000. هنا البقوليات جبت غير الحميصه هاد الخطرة، الحميصه كيلو ب42,000. هنا سباغيتي زوج باكيات ب14,000 ديال سيم. المهم هاد الشهر كاين شوية زيادة، يعني remarquيت في المواد الغذائية كاين حاجات زادو كاين حاجات non. هذا les pâtes تاني ب7000 تاع السيم، وعمر بن عمر 9000. paquet نتاع الكارانطيطه هذا royal، يعني جوده تاعها هايلة وبنينه، 18,000. هذا ال paquet تاع les pâtes تاني كيف كيف قلت لكم من قبل 9000. كيما العدس واللوبيا هادو كامل عندي اصلا ما راهمش ياكلوهم مع السخانه، و surtout يعني رانا ن déplacer وتعرفوا الصيف و les vacances، ومع هاد السخانه هاد الايامات يحبوا غير حاجة خفيفة comme les salades وكل شيء وحاجات باردين، donc حاجات خفاف. طعام جبت 3 كيلو، زوج عمر بن عمر moyen. على بالكم موالفيني انا نحب نخلط يعني ال moyen مع الرقيق، الرقيق ما لقيتش في عمر بن عمر. المهم 18,000 الكيلو، جبت 3 كيلو. جبتو رقيق هذا نتاع البركة. باطا نتاع نوفا 24,000. السكر على بالكم ما يزيدش 9500، جبت هاد الخطرة غير 2 كيلو. والحميصه راني قلت لكم 42,000 من الاول، جبت كيلو. القهوة زادت بزاف هاد الخطرة، جبت هذه دوزيا هذه ب30,000 البنات، جبت غير paquet. صراحة بزاف القهوة، قلت يعني جبت غير paquet، قلت من بعد نشري تاع الميزان. نسكافي هذيك شيكوري ب56,000. جبت تاني باطه صغيرة نتاع la moutarde 14,500. كيما هادوك القهوة البنات بونال والاخرين السعر تاعهم بزاف غالي. طوماطيش تاع باطا زوج ب28,000. هذا ال pâté كالعادة 30,000، هذا جبتو للقط ديالي. قرعة خل عادي جبتها ب4000. جبت تاني شوكولا المالك اوبتيلا. شوفوا البنات راني ن monter باش فقت بلي حسبها لي deux fois. في الاخر دير 23,000 هادي. مهم هو حسب لي زوج 46,000، بالك غلط لي. المهم جبت وحده برك، لازم ديما ت vérifiو البنات. انا شوية سقاي جبت كومونبير، جبت هذيك باطه تاع فروماج المالك 15,000، وهذه يعني ديال والد كي ندير يعني les salés ولا les gratins، جبتها ب42,000. كاتشوب المالك كيف كيف هو اللي ياكلها 18,000. كي نروح نقضي ديما يقول لي بالك تنساي لي الكاتشوب ديالي، يحب هكذا مع les frites. اصلا هو يحب les sauces، fan في les sauces، يعني صراحة يحب هاد الحفايس. جبت تاني قرعه نتاع ال sirop ب20,000، paquet فلوريال ب9000، و باطا نتاع ماني ب20,000. المهم البنات القضيان في ال supérette قام لي 1,153,000. جبت بيدونه نتاع الزيت ب65,000، جبت خمسة، اصلا الزيت كان خلاص لي، donc انا ديما ندير ورقة هكذا قبل ما نروح نشوف واش خصني ونجيب. هنا شوية سقايط المالك، جبت له هكذا شوية تاع les gâteaux و un paquet تاع les céréales. جبت هذا كاش ما ندير تحلية ولا حاجة خفيفة، على بالكم السخانه رانا ن éviterو ال maximum نشعلو الكوشة ولا ال four. جبت له تاني هاد ال paquet تاع les céréales، هادو يحبهم صباح يعني كي ينوض. هو اصلا مع السخانه نقص الحليب، نقص بزاف القهوة، ما عادش يشرب، donc جبت له هذا ال paquet باش يستقهوى به صباح. هذا pain de mie تاع النخاله، هذا جبتهم، جبت deux paquets هادو ليا 42,000 طاحوا لي هاد الزوج. مهم خبيتهم ليا، يعني نعوض الخبز بهم. Donc راح وقفت الخبز وقلت ناكل هذاك برك. جبت تاني شوية نتاع الياغورت، عندي كل واحد وش يحب، جبت لكل واحد الحاجة اللي يحبها في الياغورت. هذا papier essuie-tout تاني ب42,000 كالعادة، والفتوني كل شهر نشري هكذا، فيه 6 تاع نص ورقة. شوية نتاع الزيتون خضر و زيتون cassé pardon، وجبت معاه زيتون كحل. هنا البيض جبت 3 بلاطوات على ضربه، هادو ما شريتهمش من ال supérette البنات، 37,000 البلاطو، جبت 3، هادو ماشي داخلين في الحساب تاع ال supérette. كنت شريتهم يعني الصباح القضية نتاع الشهري قبل ما نروح ال supérette. وهنا تاني زيت الزيتون جبت 5. الزيت الزيتون طلعت بزاف هذه صراحة، جابوها لي يعني معرفة 80,000 مليحة، 5 ب400,000. انا المرة اللي كنت نشري عندها من قبل يعني الصراحة كانت تساعدني bien، تحسبها لي 75 80، زيت تاعها بنينه. Mais هاد الخطرة قالت لي 125، وهي راهي partout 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 البنات راهي 125. المهم هذه هي 1,153,000 بلا هذيك الزيت الزيتون وبلا البيض، من supérette، مواد غذائية ومواد تنظيف. واش جبت تاني واش خصني. هنايا نبداو البنات، مواد تنظيف، يعني ما خصنيش بزاف حاجات هاد الشهر. جبت قرعه نتاع جافيل Bref ب10,000 راه promotion. جبت Force Express هذا Sanibon ب18,000، صراحة ريحته هايلة. مالفا يعني نجيب امير، هاد الخطرة بقات لي فيها نص قرعه، قلت نسي هذا Force Express بزاف شكروهولي. هادي تاني جبتها للناموس، قتلنا الناموس ب20,000 spécial تاع الدبان وناموس برك. Déodorant هادو 22,000، 22,000 الوحدة تاع الدار، وهادي ب24,000 تاع الرجال. هادو ديما نشريهم يعني للدار تاع كل يوم. هنا تاني جبت Le Chat، صابون تاع ماشينه ب105,000، فيه 2.5 لترات. Gel douche هادي تاني كيف كيف تاع كل يوم، راكو تعرفوا رانا في الصيف كل دقيقة دوش. جبت لهم هادي كيما شامبو والاخرين كاين، هادي ب20,000. وقرعه نتاع Pril Easy جبت حجم كبير ب32,000. يعني هذه هي البنات 1,153,000 واش جابت لي من ال supérette. كاين حاجات اللي زادت الاسعار نتاعها، وكاين حاجات اللي الاسعار تاعها باقية هي هي. اصلا يعني تشوفوا في ال prix زاد شوية، يعني ما نجيب سقايط ونجيب البقوليات ونجيب كل شيء تقام هكذا 1,000,000 1,200,000. هاد الخطرة ما كاش بقوليات، وكيما مواد التنظيف كاين حاجات بزاف اللي كانت عندي donc ما استغنيت عليها، وهكذاك وسقامت 1,153,000 كما قلت لكم. هذا هو الفيديو اليوم البنات تحت الطلب ديالكم، نتمنى يعجبكم. ما تنساونيش j'aime على الفيديو، وقولوا لنا البنات القهوة شحال راهي دير عندكم في الولاية ديالكم، le prix تاعها شحال راهي. هذا هو حبيباتي، نبقيكم كامل على خير.